عند سامي تاج الدين، سامي تاج الدين انفرد باش يتوغل، سامي تاج الدين عند تيمور. افضل المقابلات واحسن المقابلات اللي تابعتها الاخوان في هذه الامسيه الرمضانية اللي كتذكرني بها هي المقابلة ديال الرجاء و l'ASEC Abidjan. الاخوان، المقابلة اللي انتصر بفارق رجاء بيضاوي 4-0. غنتصنتو زكريا عبو في هذا البودكاست اللي داروا مع جمال السطيفي، كيفاش كيتحدث على هذه المقابلة هذه وعلى ال qualité ديال ال joueurs اللي كانت عند الرجاء، وهذاك الجيل اللي كان يفوز بواحد جوج حتى ثلاثة الالقاب ديال ال Champions League، جيل ذهبي كان في ديك الفتره. صنتوا الاخوان ونعقبوا من وراء هذا البودكاست. زكريا، مباراة اللي ما يمكنش تنساها من الذاكرة ديالك، اش من مباراة تختار؟ l'ASEC ديال 4-0. ماشي ال finale ديال الترجي؟ ما نقولش الترجي، لانه le contexte ديال الترجي ماشي هو ديال l'ASEC. l'ASEC c'était la grande équipe et la meilleure promotion اللي كانت، و la preuve راه la preuve هي اللعابه اللي كانوا فيها: باكاري كوني، روماريك. زوكورا، روماريك، يايا توري، ايبوي، كولي توري، كلهم هادي c'était promotion ديال جون مارك غيو. كنظن بانه المقابلة اللي لعبنا صعيب باش يلعب اي واحد في هذوك الاجواء، لانه كانوا رمضان و la plupart ديال الناس قال لك هذا le rythme اللي لعبوا به هاد اللعابه راه ما يمكنش. فكنظن بانه الرغبة اللي كانت عندنا، وكيف ما قلت لك هذيك la promotion، الطموح و le plan اللي حطينا، لانه انا كنت plus mature في هذيك la génération. انا اللي كنت لعبت 99، la plupart ما لعبوش، انا اللي لعبت 99 الى جانب الشاذلي. هادو هما جوج لعابه اللي كانوا يلعبوا في هاد la promotion. وعندك 23 سنه؟ عندي 22. 22 سنه. ف le plan كان هو بان الا حطينا الكره وبغينا نخرجوا بها، هاد الناس راه يعمرونا. شو كيف حنا غنلوحوا الكره في واحد la zone، وبما ان ال terrain مغيس وهذا وهذا، غنديروا الضغط ديالنا، وداك الشيء اللي دار. فكنظن بان première mi-temps كنا نسالي بواحد خمسة ولا ستة ديال الاهداف، وال deuxième mi-temps بقينا على le même rythme. وكانت la qualité ديال les joueurs، كانت la qualité اللي شتي هشام، شتي نبيل. تاج الدين. فهمي، qualité كبيرة ديال اللعابه. كنظن بانه اللعابه كيف ما قلت لك كانوا يديروا carrière كبيره. لا هضرنا على سامي، كنظن بانه سامي كان يدير carrière، يقدر يلعب facilement في une équipe étrangère. ولكن كيف ما كنقولوا، علاش كنقولوا les aspects، l'aspect sociologique كيغلب على اللاعب، لانه l'environnement، لا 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 الناس المحيطة بمناخ ديال اي لاعب كتاثر عليه. فكنظن بانه سامي من اللاعبين اللي كانوا يديروا carrière كبيرة واللي تظلم بالنسبة ليا، الى جانب لاعب اخر اللي دابا كيدير adjoint هو مصباح، لانه مصباح الفكر ديالو الكروي كان محدود، ماشي محدود ولكن الكره كان يقدر يدخل première mi-temps ويحيد حوايجو يقول لك خلاص صافي ما غنلعبش معكم deuxième mi-temps. يقدر يدخل ال vestiaire première mi-temps، يدخل يمشي يدوش، ما يقول لي حتى شي واحد، حتى كيبان نجيب فوطه كيقول لك اسيدي عييت ما نقدرش نكمل deuxième mi-temps. شكون هذا؟ هذا مصباح، ولكن la qualité. مصباح اللي كانت عنده اول مباراة مع الرجاء في ال finale ديال الترجي. وخرج تخاصم مع العاب وخرج مورا السكة، وبقينا نطلبوا فيه باش رجع، لان واحد اللاعب عيرو ما نقول سميه، وخرج ورجعنا خرجنا عنده قلنا له واش الشريف راه حنا لاعبين ب10، تدخل كمل معنا، دخل جاهد معنا الله يرضي عليك. عاد هو يدخل كمل معنا الماتش. كنظن مصباح من اللعابه اللي كانوا يقدروا يديروا carrière كبيره، لاعب اللي في المستوى الكبير، اخلاق عاليه، كنحترموه، ولحد الساعة باقي كنعتز بال passage ديالي معاه، لانه هشام واحد الانسان اللي هو خلوق، واحد الانسان اللي هو كان ديما il n'était pas là، ما دارش راسو في الكره. كون دار راسو في الكره يدير carrière كبيرة هشام. وهشام في مقابله ديال الترجي كان عنده دور كبير في الدخول ديالو، يعني واخا كان 10 اللاعبين ولكن كان دوره مهم. أنا لان عطانا un équilibre، لان من دخل في ال deuxième mi-temps انا وياه والسفري كنا لاعبين milieu terrain، ولات عندنا un équilibre رغم حنا لاعبين ب10 ديال اللاعبين، ولكن ما كنبانوش لاعبين ب10 اللاعبين، رغم ان الفريق ديال الترجي فريق اللي هو كبير انذاك. لانه لا بغينا نديرو une comparaison بين la Coupe d'Afrique اللي كنهضروا عليها دابا، la Champions League ولا Coupe d'Afrique، الاجيال كتختلف واللاعبين كتختلف، كلنا نعطيو حقه. mais كنظن بانه la qualité اللي كانت niveau africain، الا هضرنا على l'ASEC، الا هضرنا على la Hearts of Oak، الا هضرنا على الترجي، الا هضرنا على نجم الساحل. عرفتي نجم الساحل شكون اللي كان؟ ها كلايطون، ها سانتوس، ها البوعزيزي، ها قيس الغضبان، ها الزلاسي، كانوا des équipes اللي هما كبار. الا هضرتي على افريكا سبور، الا هضرتي على في الكاميرون، الا هضرتي على كانو ياوندي، ولا هضرتي على جون دارك في السينيغال، ف des équipes اللي كانوا صحاح. عكس دابا كنشوفوا يلاه الكره منحصره على une équipe اللي كتكون ديال جنوب افريقيا، لانه جنوب افريقيا دابا peut-être en développement. شمال افريقيا. وشمال افريقيا. فكنظن avant ما كانش بحال هكا. زكريا، هذه سالتك على المباراة اللي ما تنساهاش، ولكن المباراة اللي تبغي تنساها؟ هي الزمالك. نعم. هي الزمالك. كنظن بان الزمالك. Un match à oublier. كنظن بانه من تربح l'ASEC اللي كانت في ال groupe ودازت premier بوقيله ب 15 points. كدوي على مباراة الزمالك، نهائي دوري ابطال افريقيا 2003. 2002، لان après 2002 après غنمشي في حالتي للرجاء، هو اخر ماتش ليا تقريبا، من بعد غنمشي في حالتي professionnel. فكنظن بانه كانت une déception كبيره، لا سيما une génération اللي كان خاصها تربح شي حاجه، ils méritent une Champions League هذيك la génération، وخسرنا ب deux détails، ب la maturité ديال l'équipe ديال الزمالك، لانه كانوا لاعبين ذو تجربه ولاعبين اللي déjà متمرسين. فكنظن بانه l'expérience ديالهم و la maturité ديالهم وهذاك النضج ديالهم كروي هما اللي خلاهم يفوزوا علينا، لانه on a raté حنايا ال match aller كنا نربحوا هنايا واحد 3 ولا 4-0. الصراحة الاخوان، زكريا عبوب ذكرنا بديك الايام الزاهيه ديال فريق الرجاء البيضاوي. حسين لي الشرف انا وشي اصدقاء في الدرب حضرنا ديك المقابله، مشينا فطرنا تما على ما اظن. كانت مقابله كانت شتوية وكان واحد الماتش، نقول لك ماتش هيتشكوكي، صراحة من افضل المقابلات اللي كيبقاو راسخين في الاذهان على ديالي انا وديال الرجاويين بزاف. ولكن المقابلة اللي كنبغيو نساو هي ديك المقابلة ديال الزمالك، ان هذاك ال finale مشى لينا facilement. الصراحة كنا هنا فضلنا نحسموا بواحد 3 ولا 4، ولكن كانوا الزمالك كان عندهم هذاك حازم امام وحسام حسن وابراهيم حسن، كان عندهم لعابه ديال l'expérience، مشاو ليه داروا داك الشيء ديالهم، داو لنا ال finale هكاك. ولكن صراحة الجيل هذا ديال سامي تاج الدين، مصباح، لعبه كان niveau طالع الصراحه، كان qualité de joueurs صاحبي اللي افتقدناه دابا ما كايناش. لعابه عباد الله ما كاينش يدريبلي حتى واحد، واحد face واحد ما كيعرف يدريبلي دابا في حاليا في هاد البطولات، ما كاين والو اصاحبي. ولكن الا رجعتي شوية للور كتشوف qualité de joueurs صاحبي، لعابه كانت عندهم qualité qualité. حتى هنا الاخوان كيسالي الفيديو ديالنا، نتمناو تدعمونا بشي partage وشي j'aime. السلام عليكم ورحمة الله.